عمي السلام عليكم، هذا اول مقطع يوتيوب. اني وسيد مجيد وين رايحين؟ لبغداد. وحسونه طبعا اللي وصلنا، رحم الله والديك وما قصرت. وين رايحين؟ بغداد. اعرفكم عن نفسي، انا driving تبع السيد مجيد رضا. لا لا، كذاب، صاحبنا. صور. صديقنا، اخونا. صاحبنا ولك هذا اخوي، صورنا انا وحسون، بس دير بالك لا توقع انت والكاميرا. هذا حسين. المهم الكاميرا انا وهذا هسه حسون. تجي نصور لهم. لا، مو شيء مو شيء. بس تعال تقربوا لنا على مود الماي. يلا. هي سيد مجيد، شنو هسه؟ فالحمد لله واشكره، هسه احنا منتظرين القطار اللي على اساس ب 11 يتحرك حسب كلام الاخ رضا. للأسف. ويعني ايش نسوي؟ هاي شوف الساعة ب 11 يطلع، هسه ب 11 ونص. اي هاي. فيعني ننتظر. لا، ما قلنا ب 11. ننتظر. ما قلنا. صديقك ما شفته انا، وين شفت صديقك؟ نايم، ما قال لك هسه نايم؟ نايم. يعني انت ما سمعته؟ والعباس اذا طلع على القطار حار يا محمد. ها حسين، بس يعني اتمنى انه يكون ايجابي، يكون شخص عمي شنو ايجابي؟ بس لا تطيح لا تطيح. ب 11 تقول لي ماكو؟ سألني سؤال. سؤال. جواب. هو سؤال، انت مو قلت تسالني سؤال؟ لا يعني شنو؟ ان شاء الله ايجابيين ومنتظرين القطار، وهذه انتظارنا كله يعلمنا على الصبر. طبعا احنا ما نقدر نباوع للجزء الفارغ من الكأس، لا، نباوع للجزء الممتلئ. كذب كذب كذب، سواء كان طيب. شنو احساسك وانت راح تركب القطار رايح لبغداد؟ مو اول مره، دائما اروح بالقطار. دائما تروح بالقطار؟ القطار حلو. تدفع كارولا ببلاش؟ لا، اكيد ادفع كهرباء. خاف شداد تصعد ببلاش. لا، هذا مو تصعد بلاش، ياخذون منك غرامه 2.5، تصير بدال ما 5000 7.5. اوه هيجي. فايش اسوي؟ احجز. تحجز، يلا عاشت ايدك، عافيه. بس عافيه. ب 5000. إيه، مواطن شريف انت. اهم شيء شو المواطن. اقول لك؟ سيد سيد، شوف كتجربه اولى، شنو شعورك؟ لا، هسه احكي لي عراقي. كتجربة أولى للقطار، طبعا خلينا نكون واقعيين بهذه التجربة الحلوة الجميلة. صراحة أنا أول مرة أصعد قطار بالعراق، ونوعا ما جيد، ما أقول لك لا جيد جدا ولا ممتاز، يعني على الوسط، خلينا يعني normally. كشاب اطلع بالقطار، كعائلة لا تريد تأجر غرفة هم اطلع بالقطار. حلو. مرات تقول لعل أن يكون شهر. سيد مجيد، شلونك سيد؟ يعني الحمد لله اشكر، بس ما اقدر احكي، بس اجتماع مهم، واحنا حاليا محطه كان هي انت تشتغل بيه كل جمعه وسبت مجاني، لا تجي غير جمعه وسبت. يلا. شنو خلالك هسه انت سيد؟ يعني عندنا هذا المايك 13. هذا المايك تريد غير مكانه؟ اي، غير مكانه. وهذا هم لازم تغيره. اي يتغير حتى ما يصير بوجه آه، الشخص. إي، احسن افضل. صورت. هذا رضا. طبعا رضا شنو شغله؟ عرفني. رضا مصور محترف بمادة الرياضيات. حلو، عجبتني. لا، مصور جدي بعمله، يشتغل ويثابر على هذا العمل منذ أزل بعيد، يعني وقت بعيد. اهم شيء الالتزام بالوقت. أكيد. رجاء. أكيد. يعني انت عندك تصوير الساعة ب6، تجي الساعة ب6، مو تجي الساعة هسه لحد الان وما في تصوير. إي، عادي يصير هاي مرات. okay، يعني ربع ساعة، 10 دقائق، بس مو ساعة. كل شخص وياه عذره، الغايب وياه عذره حبيبي. هاي هي نعتبر ويا عذر. الحمد لله الحمد لله. واني على قولتكم الان جدا سعيد انه وياكم سيد مجيد. سيد مجيد طبعا رفيق، صار رفيق الدرب. الله. رفيق الدروب. الله. يقول لك انت شو وقت تعرف صاحبك؟ بالسفر. بالسفر. ما عرفت مجيد بالسفر. الله، ايش طلع مجيد؟ ها. طبعا. طيب صورك سيد، انا صورك. لا لا، هيك هيك. الضوء جاي يسوي. طبعا يعني عارف وياي. شنو اقول لكم، شو مسوي؟ هذا ال stand مالت صديق كذي ما ينفك. بود مايك. هو شادي بدري. ترى تشيش والله. ترى شي. استاذ، قال لي كل حيلي بيجوا حتى حرق. شوف كميت قاعد يخاف. يعني هذا مثير. لا، هذيك شيء اتهامات الباطلة، شي طلع وجهه. سيد ماجد اي حد. وخر عني، وخر، طيني طيني. هاي ابوك مني عاند وياك، يقول انت ما لازم تدور. ده هاك، طيني طيني هاك. سيد ما جاي. ده طيني ويعطيني انا في والله انا في. سيد هسه سيد اخذ الراية مني. يلا سيد، خلينا نشوف. ايه هو ها، شوف، هي هاي ندور عليها. باعوا، هسه راح ينفك. وش يقول؟ يقول رضا انت رشيج مو هم. شوف شرفك، يعني ها صديق هذا صغير. ايه، ثقيلة. مو؟ هي فرة منها. شوف هسه سيد حلاش راح يصير براسي بطل قومي. بعض الاحيان، ليش شاف الكاميرا؟ قال بعض الاحيان. لا، عندك شغله والله، لا يعني انت اليوم شاعر تجربه، المفروض من يحاكيك تذله كلش، تذل كله اوراقك. زين انت لان هو هي الفكرة شنو؟ الشاعر ما يبيع شعره، الشاعر يلقي شعره والناس تستمع له ومن هاي تجي. يعني هسه انا لا ابو دجله، لا مثلا. انا شاب ومقتدي بهذا الانسان. لا لا، قدر تدري شنو؟ لا بس قصد. كلمحه شرعيه. احسنت. هسه شنو انت ترجع؟ انا ارجع. يلا امشي. هذا كميل طبعا. فيديو اليوتيوب شيء. هاي ترى غنى الصوت. ما يخاف. شيء يستوعب الامتنان والشكر لهذا الشخص. الله الله. يعني اخ عزيز، يعني بس هي يعني ولا يكون. ايش تردون هسه؟ احنا لا، ما عندنا شيء، نرجع. هذا رضا، انا بدي اقول لك على شيء. مو قلت لي ابدا. الله، طبعا مصور جدا محترف وللعالمية بعد كم سنة إن شاء الله. شو تضحك سيد؟ ما مقتنع السيد. ادخل ادخل ادخل، تعال. سيد، ليش ما مقتنع؟ الحلاق شو يقول؟ والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا حبك مقرور بأنفاسي، ولا خلوت إلى قوم أحدثهم إلا وأنت حديثي بين الناس. يقول يبي هواي بس. هو هاي نسيان نعمة ترى. هو يعني هو سائل سؤال، انت ما ادري شو اسمه، عباس حمزة، عباس حمزة يمكن قال لك. إيه. ما لي من الناس يدعون لسفه ديني لنفسه ودين الناس للناس. فعلا اتفق، صحيح، عاشت ايدك. نرجع لهذا الفارق. احنا نرجع، اي طبعا نرجع للحصيرة. نرجع للحصيرة، تعال شوف هذا outfit من نرجع للحصيرة. لا لا، ما اريد اشوف. ها سيد، شنو الوضع؟ الوضع. هناك الضيف وكميل. 500. هي الحياة الريموت، السيد ما يعرف. شوفوا يا وليد، السيد ما يعرف. هذا الريموت يمه، يدوسه هيك، هاي اشتغل طاو. ها سيد، هسه ما هاي الكاميرا تايم، هاي الوضع. ضيف أوروبي يكون متواصل الحقيقة أصبح لا تطاق في وقت أو في وقت تكون فيه الحقيقة. دائما اكو عندنا قصيدة يوم من الايام قريناها بالتاكسي، اول لقاء، فيها جزء للسيد الشهيد، جزء للامام الحسين. هاي الشباب.